تلعب بديوسك. لا عيب يا الولد. عيب شي كذا ترى والله بتاكلون نرد. حظر. انت آه. برضه نزلي، يعني وحده اذا بوحده. احنا ناكل حظر انت تاكلين القضيب. مرة تحجم صاير. عفاف، لننكحك جماعي، هل تقبلين؟ لا لا أقبل. لماذا؟ فنحن نريحك أكثر من اللازم. أنا قلة أدب خلاص. okay يا العفاف، سوف أحترمك. احترمني لو سمحت. عفاف من وين؟ الكويتية. أني أعتقد العفاف هو الفيدرالي. يعني الفيدرالي تحول إلى بنت؟ إيه. يوه. والله هذا شيء ممتع يا أخويا، بس شلون سويتها؟ ليش تحجون هيك؟ طب والله أقول لك صراحة العفاف. الفتى الروماني هو العيدان. صح، والله ليش صراحة يا لا؟ أخويا جوست، ركز على نفسك، أعتقد أنت اللي شارب ومو صاحي. إيه. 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 قهوة الجوست. البنية العفاف، هل أنت عفيفة؟ أنا عفيفة جدا. هل أنت ظريفة؟ وظريفة أيضا. هل أنت تمتعين الناس؟ خرا عليك، وش اللي تمتعين الناس؟ لا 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 تفهميني بطريقة خاطئة. 500، هذا كلها للبنت المطيفة. عارفين أنا فاعل عضوية. عفاف. إيش؟ هل تحبين الفتى الروماني؟ لا أحبه، قاعد يسب فيني، يهجم علي. تحبين واحد اللي يسب فيكي؟ هنا، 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 عني. سوف ما قلت أحط لك ما أحبه. ليش ما تحبيه؟ أنت تحبين قضيبي. عيب عليك. هل سوف تلعقين قضيبي؟ وجه لا. شلون؟ نشري شيء. أنت دقيقة بنشر. أسكت أنت، أسكت، ماني يمك. عبد الإبراهيم، شنو رأيك عفاف تجي وتلعق قضيبك لوجه الله تعالى؟ عيب عليك، عيب عليك. أستغفر الله، أستغفر الله. خلاص. إيه. العلم لله. إذا لماذا لا تلقعي؟ تلقعي شنو؟ تلعقي. عليك. نورت اليوسف. لوجه الله. عيب عليك. شلونكم الشباب؟ رجعت لكم يا تكة وكباب. محمد الفدرالي، تدري انا عن بالي هاي البنية عفاف، هو انت بس تحوليت؟ صج عجيب وايد. تحرك وايد. سؤال. تفضل يا فدرالي يا الزعتر. سيدينك بس، يا سيدينك. ايش بيها هاي؟ ايش بيها؟ اقول لك انتي لا تضوجيني، خوش؟ انتي لا تضوجيني. يا عفاف، العقي قضيب عمك الفدرالي لوجه الله. ها، صدق عيب. استغفر الله. يا حيوان، عيب. ما هذا الفدرالي؟ انت ما تريد واحد يلعب في قلب الطبيب؟ بصراحة اريد، بس احنا البنية اعرفها. والله شيء محزن، ولا تعرفها، اهم شيء تلعب لك قضية. اقول لك انت مو نفسك عفاف اللي بالرمباطة؟ ها؟ سوى نفسه كانت يعرفها، خطأ. بس هي راح تغير انت مو نفسك عفاف اللي بالامبراطورية؟ اي امبراطورية. اوكي، مو هي. استمروا. خل اروح على جروب، اريدوني. قصدك امبراطورية الانمي؟ يس. إيه. اوكي. منو انت؟ هلا والله بالبنية العفاف، صديقة الولد اليوهان. محمد الفدرالي، يعني معقولة انت راح تضيع هاي الفرصة يا اخوي؟ محمد ها تعرفني؟ نعم. ها. تعرفني؟ للأسف ايه. يلا انا اروح شوية واجي. منو أنت؟ للاسف. ليش مليت يا الحج كمار؟ انا حبيب. أنت يا الفتى لا الروماني ليه تتهجم علي؟ شو سويت لك؟ عفوا. ما أريده، ما أريده ولا أريدك، خلاص فكني. زين عفاف. فارجني فارجني، ما أريد. زين عفاف. اعتقد ان هي راح تسوي أستغفر هيك الله، اذا انت ما أستغفر الله. انطيتها. زين عفاف. شو تريد؟ عفوا، هل يمكنك ان تلعقي قضيب الحج كمار؟ خلاص والله قليلة دم، خلاص والله. بس هو راح يصعدك بهاي السيارة ويسجلها باسمك. ايش هذا أكلمكم، خلاص.